اهم حاجه تصلي على النبي. جايب لنا ايه يا قائد؟ جايب لك ان شاء الله اللي مش هتلاقيه غير عند اخوك القائد. بص كده جايب لك بقى ايه حاجه تحفه. اوبو اف 7 برو رامات 6 ومساحه 128 بكام يا قائد؟ ده ب 2200 بس. جايب لك حاجه بقى 4 و64 هواوي واي 7 بي ب 2000 جنيه بس. جايب لك ايه بقى؟ ريدمي نوت 8 4 و64 ب 2800. وجايب لك اوبو 92 8 و128 ب 3000. وجايب لك سامسونج اي 03 اس كسر الزيرو ب 3200. ريلمي نيرزو 50 اي رامات 4 ومساحه 128 ب 2800. اوبو اي 5 2020 رامات 3 ومساحه 64 ب 2400. خليك معايا. بص كده بقى اقول لك على حاجه بقى، الناس اللي بتشكك ايه في الجوده بقى تعالى كده اوريك حاجه بقى. بص ده الاوبو، ده الهواوي الواي 7 بي ابو 2000 جنيه رامات 4 ومساحه 64. شايف الكاميرا عامله ازاي؟ قرب الكاميرا عليه. شايف جوده الكاميرا عامله ازاي؟ اهم حاجه زي ما قلنا تصلي على النبي.